السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. إلى كل زوجة، علاقتك بالله سبحانه وتعالى تنعكس على علاقتك بزوجك. ركزي عشان تفهمين وتستفيدين من هذا الكلام وترتاحين في الحياة. علاقتك بالله سبحانه وتعالى تنعكس على علاقتك بزوجك. فإذا كانت علاقتك بالله سبحانه وتعالى سيئة فعلاقتك بزوجك سيئة، وتكثر عليك المشاكل والاختلافات والمشاكل الأسرية. لكن إذا كانت علاقتك بالله سبحانه وتعالى جميلة، وأنت قريبة من الله ومن الصالحات وممن يكثرن من قراءة القرآن وقيام الليل ومحافظة على الصلوات في وقتها، وتكثرين من الدعاء وتكثرين من ذكر الله سبحانه وتعالى، وتغضين العين عن الحرام وتغضين الإذن عن الحرام وتمسكين اللسان عن الحرام، والله والله يا أختي المباركة تنعكس هذه العلاقة الجميلة على علاقتك بزوجك، فيحبك زوجك ويضعك في عينيه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل: يا جبريل إني أحب فلان فأحبه، فيحبه جبريل. ثم ينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء. ثم توضع له المحبة في الأرض. الأرض كلها، مو زوجك، الأرض كلها توضع له المحبة، فلا يراه إنسان إلا أحبه. فإذا أردت أن يحبك الزوج، إذا أن يعطيك حقك، إذا أن يكون قريبا منك، إذا ما يدخل إليك مشاكل، كوني قريبة من الله سبحانه وتعالى. لأن الله يا أخواتي يدافع عن الذين آمنوا. المؤمنين الصالحين القريبين من الله لهم كرامة عند الله، لهم مكانة عند الله. فصلحيها فوق تصلح تحت.